السلام عليكم ومرحبا بكم في اول درس في الدورة ديال DTFX، ال système تاع DTFX او التلخيص تاع ال master class ديال ديف. هذا ال système اللي ما عمرو تشرح في العالم العربي ولا في المغرب، اول مرة تيتشرح. بالنسبة لهذا الدرس ديالنا الاولاني اللي هو ال market structure، اللي قلنا من اهم الدروس. اول حاجة غادي نشوفوا هي ال multi time frame structure. كما تتشوفوا في هذه الصورة بالخط الليموني، عندنا ال higher time frame structure، تيجي موراه ال intermediate structure، وعاد باش ال lower time frame structure. ثانيا نشوفوا ال candlestick structure، عاد باش غادي نشوفوا how to validate high and lows. وباش نعرفوا عاوتاني واحد الحاجة اللي مهمة حتى هي في structure ديالنا، هي valid pullback، كيفاش ن identifiيو valid pullback. هادشي كامل غادي تشوفوا معايا دابا. ندوزو لل chart وغادي تشوفوا معايا دابا. بعد ما دزنا لل chart، اول حاجة غادي نبداو بها هي structure. structure كاين عندنا جوج حالات، الاغلبية تيعرفوا هذا الشيء، اللي هو انه الا كنا bullish تيكون عندنا high فوق من high و low فوق من low، ولا كنا bearish تيكون عندنا high تحت من high و low تحت من low. هادي مزيانه. غندوزو لواحد الحاجة اللي زوينة في DTFX، اللي هي protected low، weak low. دابا امتى تيكون عندنا، دابا فاش نكونوا structure bullish، امتى تيكون عندنا هاد ال low؟ امتى تيت valida هاد ال low؟ ما تيت valida اسيدي تتنسدو على هاد ال high، هاد ال valid high. وغادي نشرح لكم شنو هو valid high، حيت هاد ال valid high نفعنا في valid pullback. هاد ال valid high فاش تنسدو عليه هنا body close، تنسدو بال body ال candle ماشي ال wick. الا سدينا بال wick ودرنا rejection، هذا تيتسمى عندنا weak low، في ال risque انه يتضرب. et vice versa في الجهة الاخرى. الجهة الاخرى، الا كان عندنا structure bearish، عندنا هذا ما تيولي protected، هاد ال high تن closيو هنا body close على هاد ال valid low. فاش تنسدو سميتو body close، هذا تيولي عندنا protected high. فاش تينفع عندنا هاد ال protected high، protected low؟ ال protected high، protected low تينفعونا في واحد الحاجه، هي تنحطوا عليهم stop loss ديالنا. une fois تيتضرب protected low ولا protected high، تنعرفوا ان structure de marché تبدلات. غنفسر لكم مثلا. دابا مثلا كنا غاديين في هادي، بلاصة ما يدير هكا ينزل ال marché، valida عندنا هنا valid low، valid low، هادي valid pullback، هاني نشرحها لكم après. وعندنا هذا protected high. جا ال marché هو يقلب هنا. هنا بلاصة ما يدير هكا وينزل، دار هكا وطلع وضرب لينا هاد ال high هذا، هاد ال protected high. هنا تقلب عندنا structure، ولكن خاصو يضربو body close، دائما body close ماشي بال wick. ال wick ورجع rejection، هذا تيولي weak low. هذا weak low غيضربو. المهم قلنا فاش شي تضرب عندنا protected high ولا protected low، تتولي عندنا واحد الحاجة تنسميوها market structure shift، MSS، نقولوا لها MSS. هنا فين تيولي عندنا، هذا هو ال flip. قلنا ال flip ولا ال market structure shift هو فاش تيتضرب عندنا valid high ولا valid low. غنعاودو نشرحوها هنا باش تعرفوا. flip فاش تنكونوا غاديين مثلا عندنا les protected، حنا مثلا غاديين bearish وتيتراساو عندنا les protected highs، واحد شوية هو تضرب عندنا واحد protected high body close. فاش تضرب عندنا تنوليو تردوا البال، ديك الساعة راه structure تقلبات. هذا هو ال flip عندنا. دابا ندوزو لواحد الحاجة ثانية اللي هي اللي قلت لكم، هي valid pullback. valid pullback اسيدي، قلنا فاش نكون ال marché غادي هكا مثلا bullish، هنا في هذه الحالة هاد ال pullback ما تت valida عندنا، هذا حتى تيولي عندنا هذا valid، هادي ما تتسمى valid pullback باش تعطينا هذا protected low. نجيبو هادي باش نشرحو مزيان. هذا ما تيولي عندنا protected low الا في deux conditions. اولا خاصنا نكاسيو body close هنا. في هذا القنت. ثاني حاجة هي هاد البلاصة خاص يكون هذا عندنا valid high، valid high باش تولي عندنا هاد ال pullback هادي كاملة valid pullback. امتى تيولي عندنا سيدي هذا valid high؟ امتى باش تولي عندنا valid pullback؟ هاد ال candle، اخر bullish candle، اخر bullish candle هنا في هاد البلاصه، اخر bullish candle، ماشي bearish candle، اخر bullish candle. واخا يكون ال wick، واخا تكون ال wick تاع هادي دايرة هكا، ولا واخا يكون داير هادي كاع ال wick تاعها هكا مثلا، ماشي اخر candle. هاد الخضرة bullish خاصها تجي لنا واحد البير تكاسا لنا ال low ديالها، ال wick ديالها، body close، body close تكاسا، تماك تيولي عندنا هاد ال high تيولي عندنا valid فاش تيكون عندنا فيه هاد اللعيبة هادي. وفي الحالة تاع bearish راه كذلك، في الحالة تاع bearish راه نفس اللعبه، نفس القضيه. هذا ما تيولي عندنا valid high، هذا ما تيولي عندنا valid high حتى تيتكاسا هذا body close. زائد هذا خاصو يكون عندنا، هذا ما تيولي عندنا ماشي valid high، protected، سمحوا لي، protected high حتى تيتكاسا عندنا هاد ال valid low. ال valid low هكا خاصو يكون اخر bearish candle، خاص تكاسا ال wick ديالها، ماشي ال body ديالها، ال wick تكاسا بال body ديال، يكونوا جوج ثلاثة les candles، المهم successive، المهم خاصهم يتضرب ال body close تاع هاد ال candle، اخر bearish candle. دابا نشرح لكم هادشي، ندوزو لل chart وغادي نشرحو لكم بالامثله. دابا غادي ندوزو لل multi time frame structure après candlestick structure. Multi time frame، دابا les time frames كيفاش يكونوا عندنا structure؟ تكون عندنا مثلا هاد الزرق هو ال higher time frame structure، غنديرو ليه شي اربعة باش يبان. هذا higher time frame structure. فوسط هاد ال higher time frame structure كاينه واحد ال intermediate structure، هي هادي اللي بالاحمر تاق، فهمتي؟ امتى تنتمو غاديين فوسطها؟ مثلا حنا bullish هنا في هاد la zone bullish، غادي تنديرو des protected high في هذاك ال intermediate، تنديرو protected low في داك ال intermediate structure ديالنا، وغاديين تنعاودو تنشيفتيو في هذيك وغاديين كذلك. وكاينه عندنا، شتي حتى ديك ال intermediate structure كاينه فيها واحد structure صغيرة حتى هي اللي تطراسيها، حيت l'algorithme كيفاش خدام؟ ان راه ماشي ال higher time frame اللي تيحكم، راه ال lower time frame. هذه هي اللي من الحوايج اللي ICT ما كاينينش فيها، لان ال lower time frame عندنا هو اللي تيعطينا structure. راه structure فاش تنشيفتي عندنا دابا مثلا جا عندنا هذا الاحمر، هذا ال intermediate structure، جا عندنا واحد la zone هنا ودار لنا واحد ال flip بال lower time frame، بال lower time frame بهذه الخطره. راه هنا تنعرفوا انه ال marché بغى يتحرك للفوق، بيقلب، دار لنا flip، فهمتي؟ وكذلك غادية. نزيد واحد الحاجة تيقولها ديف على structure ديالو، كيفاش تيتحرك ال marché. دابا هو تيقول لك انه ال marché une fois كما شرحنا حنا قلنا الا كانت عندنا هادي valid pullback، وهادشي غنشوفوه كله هو في ال chart من بعد. Une fois تنبريكيو هاد ال high، body close كما العادة كما هو الفنا، une fois تنبريكيو هاد ال high فين تنتسناو ال price؟ ماشي من هنا تدخل ولا هاد ال leg ما يمكنش تدخل ليها، تنتسناو ال price في 50% ال previous zone. هاد la zone تنتسناو ال price يجي قيس تحت 50%، ياكو يجي قيس تحت 50% ويعطينا flip في ال lower time frame بحال هكا وغادي تيمشي ال price غادي هكا. وهادو حتى هما، هادو اللي بالاحمر حتى هما تنديرو ليهم 50%، تاق تيقيس 50% mais تيكا تنقلبو على flip في ال lower time frame الاخر اللي يقل، وغادي حتى لهنا تيمشي ال price تيدير هكا. Normalement حنا غادي نتسناو ال price هنا في هاد la zone تحت 50% تاع هاد la zone normalement هنا، ولكن ال price جا لهنا وهو ما عطاناش flip ديالنا، ما غاديش. ندخلو حنا. الا ما عطاناش flip ديالنا، تو كان يعطينا ال flip، مشى ال price هكا. هنا بريكا عندنا ال marché من لهنا ودار لنا MSS، market structure shift. Une fois تيبريكي هاد ال protected low body close، هنا تيولي عندنا market structure shift، تقلب عندنا l'order flow. دابا ال zone اللي غادي نتسناو 50% تاعتها هي هادي، من لهنا حتى لهنا. ماشي بحال ICT. ICT راه ها هي la zone اللي تيشدو، هادي هي اللي تيديروا ليها. حنا هادي، هاد supply and demand، هادي تيقول لها S&D هو. ولكن دابا فاش غادي نطلعوا راه غادي نتسناو باش نعرفوا بيدير pullback. شرحنا valid pullback وداك الشيء. جا هنا هو يشيفتي هنا. هنا في هاد ال lower time frame انا نقدر ندخل هنا، نقدر نتسنى 50% تاع من هاد la zone راني نصاوبها لك، ولكن maximum 50% تاع هنا، لانني عرفتو انه بيميتيغي غير هاد la zone. هاد la zone هاي ميتيغيها 50% ويعاود يكمل طريقو، لانه structure ال marché تقلبات عندنا هنا، ولات structure اخرى. هاي كيدير عندنا flip هنا، تنعرفوا انه بينزل، تنتسناو 50% تاع هاد la zone هادي، هاد الصغيوره، وتندخلو stop loss تاعنا هنا protected وغادي. المهم باقي غادي نشرحو. شتي حتى هاد الشيء، هاد ال pullback وهاد الشيء، كاينه واحد théorie تاع stoic، normalement ديفرا قراها في ال master class، انه تكون عندنا واحد ال first step. Normalement نشرحها لكم هنا عاوتاني. دابا ال price كيفاش تيدير باش يبريكي ال swing؟ ال swing تيجي هكا مثلا، تيدير ها، تيجي لهنا تيبريكي مثلا، هذا تيجي هنا first step. هنا فين تيتكبوا صحاب ICT، تندخلوا حنا وتيتسحبوا من liquidity. تيجي هنا تيبريكي عاوتاني هذا ال first step اللي بريكا هنا، وتجي first step تيبريكيها، تيجي لهنا لتحت 50% من previous zone، تيدير عندنا double bottom، تنقولها multi mitigation حنا. Double bottom، تيجي ICT تيبان ليه هاد double bottom، تيقول هنا fair value gap شيفتا، بغي نتبع ال marché، تيدير ليه ال marché كدو مشيتي. هذه هي ال séquence SBC تاع stoic اللي شرح، والتدريب شرحها first step double bottom ولا first step double top. SBS، swing breakout sequence، هي هادي. تيجي هاكا ال price يجي، كملوها. ها normalement تنتسناو هنا 50%. صحاب ICT تيجي هنا تيبان ليه shift، ما حيت ما عرفش. دابا المشكلة في ICT ما تيخدموش ب structure بزاف. تيجي هنا تيتبان ليه واحد fair value gap، تيقول راه صافي كملات. Alors تيبان ليه هاد double bottom، تيقول liquidity، بغا يجي ال price هنا، بغا يطلع حتى لهنا وبغا يديرها، alors que ال price تيقدمو تيمشي للفوق، حيت ما عارف structure ال marché. المهم هذا هو الشرح. وبالنسبة للناس تاع اللي بغى يفهم structure مزيان، غادي نحط واحد الفيديو تاع واحد la chaîne سميتها Smart Money Source، كيشرح واحد الطريقة تاع كيفاش تميموريزي structure ديال وكيفاش تحطها وتانوطيها في ال chart. غادي نلوح واحد الفيديو غادي تلقاوه في la chaîne ديالي في تيليجرام. ودابا ندوزو لل chart باش نشرحو هادشي كامل، هادشي كامل غادي نشرحو. دابا نبداو مثلا، نبداو بال weekly باش نعرفوا structure تاعنا في ال weekly. نمشيو structure تاعنا في ال weekly باش نعرفوها. ندوزو لل monthly هي الاولى بعدا. ال monthly هانتوما هنا قصينا body close، هنا شفتوها body close، وعندنا هاد ال high valid. علاش؟ اخر bearish candle فين؟ ها اخر bullish candle هي هادي، هاد ال bullish candle هادي كصت عندنا body close. شتيها هنا هاد ال high فاليدا عندنا، ce qui fait هاد ال pullback كاملة. شفتوا هاد ال pullback؟ هاد ال pullback هادي ولات عندنا valid pullback. وفاش كسينا هاد ال high body close، ولا عندنا هاد ال low protected. هذا نقدروا نحطوا عليه stop loss ديالنا. Une fois تيتكسر تشيفت ال market. اجي نعاودو دابا، غادي نصوبو اسيدي، حنا غادي نصوبو واحد structure ديالنا من ال higher time frame وغادي ننزل. كيفاش تنديرو؟ تنجيو لهنا، ها structure مثلا، نديرو structure تاع ال higher time frame بهذا اللون هذا. كنا جايين بو حنا structure تاعنا في ال monthly bullish، شفتوها؟ هاهي bullish، وعندنا هذا protected low في ال monthly. غندوزو مثلا ال weekly. ال weekly احنا ما تنهتموش هادشي اللي فات، ما هادشي نهتمو به، تنهتمو بهاد اخر move. اخر move غادي نطراسي ال protected highs وال protected low ديالي. ها نديرو هكا باش نبدلو ليه اللون باش يبان لكم، نديرو ليه الزرق. نعاودو، ها انتم structure ديالنا في ال weekly اللي هادي intermediate. عاد باش غادي ندوزو لل daily، هي ال lower time frame تاع ال monthly. غادي انا نرسم هادشي وغادي نشرح لكم كل حاجة على حده باش تفهموا ال plan كيفاش. شفتوا دابا عندنا كنا جايين هنا bearish، فهمتي؟ هذا protected high، تراسينا protected high. نكملوا دابا structure ديالنا هي هادي. هذا valid high، جينا تنتريجيو، فهمتي؟ كان عندنا protected high، ها هو protected high هنا، تنتريجيو، جينا هو يكاسينا body close، donc ولا عندنا flip، ولينا قلبنا structure bullish. هذا ولا عندنا protected low ديالنا، وغادي نمشيو نقلبوا على ال valid pullback باش نصاوبوا les protected low ديالنا. هذا كاسينا اخر bullish candle، ها هي. بلاتي بلاتي، هادي راه هذا واحد le cas اللي خاصو يتقرا، هذا كمهم بالنسبة لينا. هاد le cas فينا هي اعلى، فينا هي باش يتفاليدا عندنا هاد ال pullback، اينا سميتو، اينا candle خاصها تضرب، ماشي هادي. عرفتي علاش هادي ما كصاتش هنا بال body؟ شتيها ما كصاتش بال body، donc ال candle اللي بات فاليدي لنا هاد ال high هي هاد الخضرة هادي. Une fois تنكاسيو هاد ال candle body close، هذا ولا عندنا valid high، وهادي valid pullback. تندوزو تاع لهنا، فهمتي؟ Easy. فاش كاسينا عاوتاني، فاش جينا كاسينا هنا ولا عندنا هذا protected low، وغاديين كذلك هنا. ها هي ال candle هادي، ماشي هادي، هادي راه ما كسرتش سميتو body close هنا، خاصها كاس اخر candle اللي كسرت body close. ها جينا حنا نكاسيو هنا ولا عندنا هذا valid high، فاش كاسينا هنا protected، وكذلك غاديين تاق تاق غاديين حنا غاديين معاها. هادي هي structure ديالنا. ودابا غادي ندوزو لاش structure تاع ال daily باش نصاوبو structure تاعنا تاع ال daily. كذلك اخر move عندنا هو اللي تنصاوبو ليه، فهمتي؟ اخر move عندنا هو هذا، هو هاد ال pullback، باش نشوف واش فاليدات عندنا. ها انتم عندنا هذا valid high، donc valid pullback هادي بعدا في ال weekly. غادي ننزلو هذا، نصاوبو هكا باش نعرف واش تنديرو حنا. هنا واحد le cas زوين نسيتو، هو هذا. هنا cas زوين بان لي هذا. دابا مثلا هنا عندنا هذا، هذه هي ال bullish candle، اخر bullish candle، هذه ما كسرتهاش body. donc هذا فاش غادي تكسر عندنا هذا هو تولي عندنا هذا valid high، ياكو valid high. ولكن هذا ما نعتبروش، انا ما يمكنش نعتبرو protected. عرفتي علاش؟ ما كصيناش هنا ما جيناش كصينا body، ce qui fait هذا weak low، weak low. فاش تنعاودو نرجعو امتى تيتفاليدا هذا تيولي protected low؟ هذا ال low هذا دائما هاد ال candle، هاد ال high هذا une fois تنكاسيوه هاد ال high هذا، سمحوا لي هاد ال high واخا هذا ويكينا فيه، واخا ويكينا فيه هاد ال high une fois تيتكاسا تيولي عندنا هذا protected low. مفهومه هادي مفهومه. واحد اللعبة حتى هي تيقولها ديف بعض المرات كي بحال هاد le cas نيت، في هاد le cas راه كاينه نيت، الا ضربنا body close، واخا ضربنا body close وجات عندنا كان وجاو عندنا وعاودنا كاسينا هاد ال high تاع هاد ال candle اللي ضربات body close دغيا، ما مشيناش مو تحتها، باقي directement رجعنا. هذا راه weak، راه فاش تمشي لل higher time frame تتلقاها weak. كنعاودو نشرحوها هنا. الا كان عندنا مثلا candle هادي bullish وجات عندنا واحد ال candle bearish، نديرو ليها ال wick ديالها، نجيبو بلاتي هذا واش جينا. المهم حنا كاسينا ال wick ديالها، راه فهمتوني اش بين نقول، كاسينا ال wick ديالها direct، هذيك اللي هرست ال high، اللي هرست لنا ال valid high ولا هرست لنا شي high وجات موراها direct candle، هاد راه weak في ال higher time frame. حتى من هاد اللعيبة حتى هي هادي مهمة. نقلبوا على شي cas بحال هاد شي cas هنا، شي cas راه دوزتو يمكن شي cas. هاي هي هادي، شا candle جات direct موراها طق، هذا ما نعتبروش protected، direct جات موراها ال candle اللي فهمتي candle كي كاسينا جات موراها direct نزلنا. هذا راه weak في ال higher time frame، لا طلعنا ال higher time frame بيتلقاها هي weak. شي هاو. ودابا غادي ندوزو لواحد الحاجة اللي مهمة حتى هي، وهي ال candlestick structure. امتى تتنفعنا ال candlestick structure؟ تتنفعنا فاش تنكونو تنتريجيو تنبيو اكزيكوتيو l'entrée ديالنا. دابا حنا اخر time frame عندنا هنا هو ال second، فهمتي، ما يمكنش نمشيو time frame تحتو ونقلبوا على flip. في les time frame الكبار مازال في ال1 minute غنقلبوا على flip، واخا فهمتي غنقلبوا على flip في ال seconde، structure تاع ال1 minute غنقلبوا على flip في ال seconde. نشوفوا شي cas مثلا هاد ال cas ها هو كانيت زوين هذا، هاد ال cas هذا مثلا هاد la zone عندنا ها هي، فهمتي، غنديرو هاد la zone هادي 50%، غادي نمشيو ل 5 second تاعنا، فهمتي، نرجعو ها هنا فتنا في 50%، نقلبو على flip ديالنا. flip ديالنا ها هو هنا فين كان عندنا ال flip ديالنا 5 second ديالنا first tap double tap، شتيها فهمتي. هادشي غادي نشرحو لكم دابا، راه غادي تفهموا، غادي نفهم لكم شي حوايج اخرين باش تفهموا. المهم هادي initiation structure، و structure غادي تفهموها مزيان مزيان فاش غادي ندوزو لل order flow. ال order flow هو اللي غادي يبين لكم structure مزيان، بزاف د الحوايج غادي تفهموها، double top، double bottom، rejection، بزاف د الحوايج غادي نشرحوهم من بعد. دابا علاش قلت لكم انا ال 5 second اللي تينفعنا فيها مثلا في ال time frame اللي بغينا اكزيكوتيو اللي هو 5 second، في غالب الاوقات غادي يكون 5 second. مثلا نشوفوا شي لعيبات، فهمتي، حيت انا عندنا مثلا نشوفوا 1 minute، غنشوفوا شي حاجة. باش نكونوا القرص. نرجعو غنديرو هاد القنت هذا نيت. ها هما عطا الله. غادي نمشيو مثلا هاد la zone هادي valid pullback، ياك ياكو؟ Valid pullback 50% ديالها protected low 50%. انا first tap تاعنا هاي، هذا بال bottom ديالنا. ولكن حنا دائما ال target راه حنا في DTFX ما تنشدوش ال move كامل، تنشدو ال swing. حنا جينا لهنا تنتارجيتيو غير هذا خرج في حالات كاش باقي بغيتي اخويا. الا جيتي من لهنا ودرتي هكا، راه normalement كاين واحد ال setup في DTFX اللي كيخدموا به بزاف التلاميذ تاع DTFX، يخدموا 1 to 1. تيجي تحت limit order في 50% تاع la zone، stop loss تحت la zone، target غير هنا 1 to 1. حنا تنديروا واحد اللعبه، normalement هادشي غادي تفهموه في ال order flow، غادي تفهموه من بعد. Normalement تنطاكيو هاد ال origin of the move هنا. Normalement origin of the move غادي نتارجيتيو، ها فهمتي؟ غادي نتارجيتيو حنايا حتى لهنا، تارجيتيو حتى 50% تاعو ونحبس. شي 50% reject، عاوتاني يرجع لنا rejection. ما كاساش غادي، فهمتي؟ دابا غادي تفهموا هادشي تاع first tap، double bottom، غادي تفهموا هادشي في ال order flow، غادي ندوزو ليه، كونوا على يقين، ارتاحوا، فهمتي؟ تجي لهنا مثلا نكملو تاعنا candlestick pattern تاعنا، ها هو هنا. غنشرحو ال candlestick pattern باش تفهموها مزيان. كي كان داير لنا ال price، ها هو ال price غادي هكا، غادي هكا. سمحوا لي نعاود. هكا مشى ال price، هكا جا لهنا. نديرو هادي ال magnet باش نخدمو مزيان. هكا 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 هكا. شنو هو هذا؟ شنو هو هذا؟ Flip 50% من la zone، شتيها؟ 50% هي هذا candle هادي 50%. عرفنا انه بيقلب. علاش؟ هاد ال origin of the move هنا، وهاد الشيء غادي تشوفوه معايا من بعد. عاد باش غادي نتسناها ويرجع يجي لنا ال double bottom، second tap، first tap، second. First tap تتكون normalement هنا، هي هادي first tap. غادي تشوفوا هادشي كامل وغادي نشرحو. First tap، double bottom، breaking high. هادي هي ال candlestick pattern. عاوتاني هنا ها نتوما هادشي غادي تشوفوه من بعد كله هو على حده. ها ال flip ديالنا، first tap، double bottom، هي هادي. ساير اخويا وغادي ST responsible. هادي نشرح شنو هي ST responsible. غادي يبداو تيزلقوا ليا بعض المرات كلمات، ما كل حاجة غادي توصل واحد الوقيته وغادي تفهموها، تفهموا علاش هذا جا عاوتاني ضرب هنا. هذه هي ال multi mitigation اللي تنهضروا عليها. غادي تفهموا بزاف د الحوايج. وغادي ها نتوما جا هنا، شوف باش تفهم هذا protect ديالك. ولكن عاوتاني هنا ضربنا higher time frame. فاش تنضربو higher time frame شي حاجة اخرى تنقلبو عاوتاني في داك ال time frame، وغادي كذلك price. المهم j'espère انكم فهمتوا هادشي اللي كنقول. وراه الدروس كاينين شي حوايج بيكون عندكم des ambiguïtés باقي اخرين، ولكن الدروس الاخرين une fois غادي ندخلوا لل zones، غادي ندخلوا سميتو ال system function و models، شحال من حاجة غادي تفهموها، غادي فهمتي، غادي mind blow. وكنهايه لهذا الدرس تاع ال market structure، كنوصيكم انه غادي نرمي واحد الفيديو، قلت لكم قبيلة غادي نرميه في سميتو، نرميه في la chaîne ديالي التليجرام، تيهضر على ال market structure. وديف كنصح به، هو نفس structure اللي كنخدموا بها، نفس structure تاع واحد la chaîne سميتها Smart Money Source. هاد الفيديو كنصحكم كلكم تشوفوه، كلشي يشوفوا هاد الفيديو قبل ما ندوزو للدرس الجاي. اهم حاجة ال homework ديالك هو انك تمشي تشوف هاد الفيديو. مورا ما تشوف الفيديو ديالي غادي تشوف هاد الفيديو اللي ديال دميلي. مهم غتلقاو الدراري في تيليجرام. نتلاقاو في الدرس الجاي، important zone. تماك غادي تعرفوا ال ST responsible، origin of the move، SMT و zone within zone، وبزاف د الحوايج غادي تعرفوا في ال zone، بدا توضح لكم الصوره. موراها غادي ندوزو ال system function و entry models. تماك غادي تعرفوا بعض المرات كي بحال هاد اللعبة هادي، انه ضرب هنا، ولكن راه هذا راه في واحد ال time frame اخر. first tap تنتسناو double bottom هنا في ال origin. دابا تعرفوا هاد الشيء من بعد، ونخليكم الدراري ديروا j'aime و like وداك الشيء كله هو، الله يسر لكم.